يا هاجسي هات الجزيل وتعالى اللحن الجميل، شعرك له وزن ثقيل والخير من خيالها. يا ماجد استجاب اللحن اطرب مسامعنا وغن، الليلة فرحتنا علن ولا نعز رجالها. الصوت يا صوت النزه جتك الجزيلة من جزة، أبيات شعر معنزة شاعرك تلقي قالها. في حلة رجال الوفا أهل النقا وأهل الصفا، يا مرحبا باللي لفا بالغبانة مزالها. يا مرحبا باللي حضر بعداد ما هل المطر، في حلة رجال الظفر اللي ينوب ستالها. ويلان يا قوم الكرم أهل المعالي والشيم، قبيلة مثل العالم من فوق رؤوس جبالها. ربعي هلا سيف الصقيل ربعي بزبة الدخيل، ولا لا شب الفتيل تطع على عيالها. قناة الرأي للمونتاج. واسمع لا من انزلت بالمجد